شوف على بلاصة عاوتاني كي داير، تقول هذا بلاصة كاينه في المحمدية، هادي راه في جنب المحمدية، ما بعيدة ما والو. نشوف الدنيا كي دايرة تبارك الله. شوف على بلادنا كي دايرة، شوف على خضورات ما شاء الله، شوف على الطبيعة. راه هاد الناس هابطين دايرين المويكله ديالهم شمايه مجمعين، دوزو النهار ديالهم. يا سلام، هاد المنظر عجيب. هربوا لي على الديكور اللي كاين الداخل. راه غابة نيش، غابة ما محدوداش، والله ما محدودة، كيما الدور تلقى الأدغال. السلام عليكم واش الإخوان، مرحبا بكم معنا في غابة كاسكات. شو على ديكور كي داير، شو على خضورية، على ربيع، يا سلام. يعني كاين ميتشاف هنا اللي بغى يجي شي حد يدور هنا. شو على الدنيا كي دايرة تبارك الله. يعني راه عامر ما دابا بنادم كيبان لك شتيهم، كاينين الدراري الصغار كيلعبوا، كاينين العائلات، يعني كل واحد تلقاه مخشي حدا شي شجرة داير الطوايجين ديالو ولا الشوايه كيشويه مع راسه. غابه كبيرة، هذا الجن ديالها حدا الطريق، مازال الداخل ديالها عرفتي قديش تبارك الله. غابة كبيرة هادي. كانت الحرارة اليوم كانت عامرة مع ديك الوحدة الجوج، دابا العشية بدات كتخوى، يعني بنادم بدا كيمشي بحال هكا. شوف على خضورية كي دايرة، جميع الربيع تلقاه هنايا، الربيع الخضار الصفار الحمر. غنضرب بيكم شي دويرة الداخل تشوفوا الأجواء كي دايرة. كاين اللي مخيم هنا. كاين اللي داير الخيمة ديالو كيباش كلشي هنا. هذا الربيع انا ما عرفت سميتو، هذا اش كيدير. كنت جيت لها في الصيف ولكن ما كانش هذا الربيع، كانت الدنيا كحلة، كان الشجر. دابا ما صبتش الشتا ناض هذا الربيع، يعني شوية غادي يكرم. شو على طبيعة، والله ما تسخاتش منه. سعداش هذاك اللي داير خيمة كيبقى يباش فاهمي. هاد الحفيره ما عرفتش ديالاش، واش كاينه قنيه ولا ما، يمكن كاينه قنيه هنا، كاينه الرنب، خاص كاينه ديك الحفير ديالها بزاف. شو هالنوار قديش دابا ملي تجي هنا غتسقط تنوض من حدا هاد النوار، مريح تشوف فيه. نشوف كي خرجنا دابا. على برا. شوف خليكم معنا مازال غنعيشوا الادغال في هاد الغابة. الشلالات فين بقاو الفوق، يعني الغابة فيها الرملة. هادشي الاجواء كي دايرة. الغابة كاملة فيها التصفورية، بحال كضرب فيها الصفر النوار كاملة بحال هكا، كاين الصفر وكاين داك البيض. كاين هاد الهبطه اللي تحت هنا، نشوفو واش كاين فيها واش الواد ولا. بس اول مرة انا كنجي لهاد الغابة انا كنكتشفها. كنهبط خافت على شي حنش هنا. شاو الاجواء كي دايرة، اللهم بارك. والله ما تسخط نوض من حدا هاد الغابة، تبقى مريح فيها، ضربت النار ديالك كيفاش كيدوز. واو شو الهبطه هنا كي دايرة عاوتاني في هاد الهبطه. الناس كدير الرياضة، اللي يدير l'entraînement، اللي يلعب ماتش، كاين حتى ال terrain كيلعبوا الكره. مازال الداخل قدام غابة كبيرة تبارك الله. دابا خرجنا من الغابة، نشدو طاكسي نرجعو بحال شنو انا نسيت. يلا تبارك الله عليكم، لا عجبكم الفيديو خلوا لينا شي like وشي commentaire زوين.